أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البقرة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البقرة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ألف كفروا لام سواء ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ختم الله على قلوبهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ولهم عذاب والذين يؤمنون بما